السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سميتي مروان، عندي أختي وعندي الوالدة والوالد هما اللي كبرت معاهم. أختي من بعد ما تزوجات بقيت غير أنا وأمي، وهاد أمي عندها واحد صاحبتها دايما عندنا في الدار، راها جات راها مشات، راها جات راها مشات، وأمها شحال تشكر فيها. أنا ما نكذبش عليكم، كتجيني باسلة، كتجيني حامضة، ما كنحملهاش. المهم ديما غادية جاية غادية جاية غادية جاية، ومن ما تمشي ما تجي تبقى لينا امي. لطيفة دارت، لطيفة قالت، لطيفة مشات، لطيفة رجعات. هاد لطيفة انا كنحسها بحال شي واحد من العائلة ديالنا ساكن معنا وهو ما ساكنش معنا. هداك الشي واخا ما كنتش حاملو واللي جاي صعب. لطيفة غادي دابزي وراجلها وتصوني على امي تشكي عليها. ايوا تصوني عليها مني منا، انا كنسمع في امي كتهضر في التليفون، كنقول لها هو الصبر وكاع الرجال عندهم هكا وكذا وصبري وكذا، ولكن ما فهمتيش بيناتهم. حتى سمعت امي قالت لي هو لا بغيتي تجي مرحبا بك، الدار دارك، راكي عارفه مرحبا بك. ما سدات معاها وسالت معاها هذيك المكالمة. قالت لي امي فين غادي تجي؟ قالت لي تجي عندنا الدار دارها، مالك نطردوها، راك فاميلتها كلهم في مدينة اخرى، خاصها تضرب 600 كيلومتر باش توصل عندهم، تبات في الزنقة. ما فاهماش هي وراجلها، وراجلها زعف عليها، نخليها انا نخلي صاحبتي تبات برا. وهلي وهلي ما كنتناش. لطيفة مشات، لطيفة جات غادية جاية عندنا، دابا بغات تجي تبيتها عندنا، ومصايبه هادي غديرها الوالدة. ميكت درت روحي ما فاهمش، تبقى عليا السخط والرضا، خايل لها السكوت حسن. مشيت لبيتي جالس هكذا شاد تليفوني نسكرولي بداك تيك توك، حتى نسمع دب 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 في الباب. ربي سيدي المصيبة الكحله جات عندنا جايبه صاكها، واحد الصاك ما عرف شنو جايبه فيه، وبقات تبكي وتشهق وتنهق، وما تسكت فيها وما تراضي فيها. ايوا قالت ليها الدار دارك مرحبا بك، عطاتها البيت نتاع اختي نهيله تنعس فيه. الا هنا تمشي، غدا لي تمشي، اللي بعدو تمشي والو. السيدة ضربت عندنا الوتاد، باش غادي نقول لكم اشهر وهي عندنا. انا ندير غير ما بعيني هادي زعما كي قسيتها، هادي تمشي شعلنا لدارها. اسكت دير لي هكا، اسكت اسكت صاحبتي اسكت. مصايبه كحلة، في الغدا تشوفها في العشاء تشوفها، بديت نولفها. اش غادي ندير؟ تاتا لطيفة، تاتا لطيفة منا وفينا دابا اش غادي دير؟ تقول الوالدة علاش حتى. المهم اللي فهمته انها مدابزه هي وراجلها ومتناقشه هي وراجلها على الاولاد. 7 سنين هما مزوجين، وملي تقول لهم مشيو عند الطبيب ما يبغيش يمشي عند الطبيب، بحال نقصت الرجولة ديالو ملي تقول له مشي عند الطبيب. يا ودي غير سير، يمكن يكون عندك غير مشكلة بسيطة. لا ما نمشيش، لا. المهم من تغنت معاه وتشحنت معاه، جات حنا عندنا ضربه الوتاد، شهر وهي عندنا مخيبه. كنت نستنى با يقنط يجري من موراها هي وامي وهنينا بيهم بزوج، ما كذبش عليكم. ولكن با الدار الكبيرة مرحبا، حط راسو كيحطوا له الغدا ديالو والعشاء ديالو لراسو، ما دابي جاتو من الجنة والناس، تهنى من داك التقرقير تاع ما على راسو. حصلت انا معاهم. ايوا هي هذيك السيدة من جا راجلها تصالح معاها وعيا يصالح فيها، هي بحال يبست راسها، قالت لها ما شوفي انا الدار دارك ومرحبا بك، وما نهزك شي غير شهر ولا شهرين، نهزك حتى اكثر، تركي اختي. ولكن بلاصة المراة وسميتو وعزها في دارها، تخويش دارك، رجعي لدارك. ايوا واش غادي نقول لكم، تاتا لطيفة قد ربع زوج غضبانه وجاية عندنا تغضب، تقعد نهار تقعد يومين 3 ايام، عاود ما دير عقلها ترجعها لدارها، عاود تاني تضرب 3 ايام اخرى 5 ايام، تجي لعندنا اكثر من ديك اللي ساكنة حدا دار امها وجاية لعند امها خيطي بيطي خيطي بيطي. هي جارتنا اش غادي دير لها؟ تقول لها ما تجيش. ويمكن كان عاجبها الوناسه مع امي، ما عندها لا ولد، الراجل يضل في الخدمة، فدير ديك السبه وتجي تدابز وتجي تجلس عندنا. ايوا سيري هي ايام وجي هي ايام، واحد النهار عاوتاني تجيب بصاكها غضبانه لعندنا. تتصادف ان نهيله وراجلها كانوا congé وكانوا جاو عندنا للدار تا هما. نهيله شاده بيتها، فين غادي تنعس امي طاطا لطيفة؟ قالت لي يا ولدي غادي نفرش لباك معاك وانا وخالتك لطيفة نعسو في بيتي، حيتاش الدار حنا كانت يلاه البيت نتاع الوالدين وبيته صغيرة لنهيله وبيته صغيرة ليا انايا، وداك ال séjour ما كانش عندنا تما شي فيلا ولا شي قصر، هادو على القد الحمد لله يا ربي. هنايا من سمعتها طاطا لطيفة كتقول لك الهضرة، قلت لها لا لا صاحبتي حشوم والله ما نخرج السيد بيتو، انا فين ما الناس، انا فرشي لي حتى هنايا في ال hall انا كدا. قالت لها ودي لا راه نسيب هنايا ينوض للحمام ولا ينوض للكوزينة يشرب الماء ولا يلقاك انا مجبده خايبة لا ليك ولا ليه. ايوا هنا قالت لها لطيفة صافي فرشي ليا مع مروان عادي، راني مولفه معاه وراه كابر معايا، فرشي ليا معاه انا فين ما لقيت ننعس. ايوا امي شافت فيا وانا شفت في امي ديك الشوفات نتاع والله معايا ما راها ناعسه، انا ولاد خالتي وين نعسوش معايا في بيتي، اللي ولاد ذكورا نعس انا معايا هادي تبقى تشخر عليا ولا تجنيني ولا نتقلب ولا نبغي نبدل صوالحي ولا شاد المصيبة هادي اللصقه هادي. امي قالت لها اصبر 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 نطلع في ولدي، اصبر ندور مع ولدي، اصبر انا مزوقه فيك، اصبر ولدي سدي ولدي. بقات تدهن فيا، اش غادي ندير؟ نبين العيب قدام السيدة، ما جاتش حشمت. تعشينا كل واحد بهم شحال بغيتو ينعس، وانا البروسي لصقات فيا ومصيبه كحلة، تبقى تقول لي طفي الضو، تقول لي نقص التليفون، يا ربي تفوت هاد الليلة على خير. انما ملي دخلنا على البيت طاطا لطيفة كي شافني شاده التليفون بدات تهضر معايا وكذا ومنا، بقات شاده معايا الحديث، ما كذبش عليكم ونساتني بالحديث ديالها. بقيت انا وياها نتعاودو كما كتعاود مع امي، نتعاودو شايخين انا وياها، هضرين داويين، كنقولو شي حاجة كتضحك كنضحكو غير بشوية باش ما نفيقوش موالين الدار. ايوا حتى الثالثة داتنا عينا ونعسنا، كل واحد راه ناعس في بلاصتو. ايوا عاوتاني الغد ليه نفس الشيء، وليت انا وياها هي مجمعة مع امي في النهار، كان صار تي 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 تي، وفي الليل بايته مقصرة معايا مجمعة معايا، راجلها راه في خدمته ما حوسش كاع فيها، باقي عندهم داك المشكل ديال الاولاد. نهار يجر نهار، نهار يجر نهار، ولفتها ولفتها ولفت حديث معاها، يا حسرة لي ما كنتش كنحملها والله حتى ولفتها ظريفة، ولفتها. واحد النهار هكذا قصرنا وياها، كان صار جبدت تليفونها بقات تفرج. كيفاش كتفرجي؟ قالت لي اجي تشوف. مشيت جلست حداها لقيتها كتفرج في داكشي اللي خايب. قلت لها اش هادشي كتفرجي في هادشي؟ قالت لي ومالي انايا ماشي مرا، ما خصنيش نتعلم، خصني نتعلم ونعرف داكشي اللي كيفرح الراجل اكثر واللي. انا الصراحة تصدمت فيها، انا كنت حاسبها ظريفة، انا محسبتش كتفرج لداكشي اللي تاع المواقع الزرقاء، اش هادشي؟ ولكن هي بينات لي حساتني انه عادي طبيعي، فقلت علاش لا، خليني حتى انا نتفرج، حتى انا نتعلم نزيد شوية خبره نتفرج معاها. السيدة بقات كل مرة غضبانه مخاصمة مع راجلها وتجي لعندنا باش تجلس معايا في البيت، وانا عجبني الحال. اش غادي نقول لكم، يا حسرة اللي كنا غير كنتفرجوا ولينا كنطبقوا. انا بقيت نستنى فوقاش السيدة تغضب مع راجلها وتجي تبات عندنا، كنباتو في التطبيق. داكشي اللي كديرو لطيفة مع راجلها في دارها كدير معايا، ولا عاد كتار في دارنا وهما في دار غفلون. ولكن واحد الليلة عاوتاني كان ال congé ديال راجل نهيله وجات جلست عندنا. ملي جات لقات السيدة مخيمه عندنا، شافت شي حاجة ما عجبتهاش وهي تقولها لامي. قالت لها امي هذاك اللي راكي كتبيتي معاه المراة برانيه عليه جاتك normal؟ قالت لها امي داك راه بحال خالته تانتيا. قلت ليش من خالته امي، لعن الشيطان، لو كانت خالته ما تبيتيهاش معاه وتفرقوا بينهم في المضاجع. المهم تباني لي بحال كبرتي ونسيتي المهم داكشي اللي كنتي كتقولي لنا في الصغر. واش ما راش يبان لك ولدك راه راجل؟ ولدك راه 27 عام امي، ولدك راه راجل، لو كان كي زوجتيه يكون عنده الحفايد. ايوا هنا امي شفت فيه مزيان وبحال تبدل لها النظر، صافي ولات مع الوقت ما كترحبش بلطيفه، ولات ما كيعجبهاش الحال من تجي عندنا لطيفة، ولات تقول لي من تجي لطيفة خرج انت. بقيت داكشي اللي بقيت ندير، ولات هي تنعس معاها في البيت نتاع نهيله. ايوا هنايا لطيفة مبقاتش تغضب بزاف وما بقاتش تجي تبات عندنا بزاف، بدلنا القاعدة، وليت انا كنصوني على لطيفة ونعرف الوقيته اللي سميتو ما يكونش راجلها في الدار، ونمشي هكا نطرقها نقعد معاها سويعه جوج سوايع، نديرو داكشي تاع التطبيق ونرجع. ايوا سيري يا ايام ورجعي يا ايام، حتى غادي تقول لي يا لطيفة غادي تفاجئني غادي تصدمني، وهذا علاش جيت نحكي لكم القصة. لطيفة غادي تقول لي انا راني حامله، وانت عارف راجلي ما كيولدش، وانا شحال وانا نستنى في هذا الوليد، انا ما غاديش نطيحو. قلت لها واش راكي متاكدة؟ قالت لي متاكدة، ودابا سيدي خصك تلقى ليا الحل. قال لي وانت مزوجه؟ قلت لها انا غادي نطلق منه، غادي نطلق منه وانت خاصك تلقى ليا الحل، انا كنبغيك انت وحامله منك انت، فخصك ضروري تلقى ليا الحل. اش غادي نقول لكم، انا ندمت، انا متايب لله، انا شكون قال لي سير عندها، انا شكون قال لي ولفها، انا شكون قال لي غلط معاها الغلطة. السيدة انقلبت، السيدة ولات كتهددني، والسيدة قد امي، واناري وامي من تكسب الخبر واختي من تكسب الخبر اش غادي يديروا ليا، ومصيبه كحلة طحت فيها. عافاكم الله يرحم الوالدين، اللي عنده شي طريقه ولا يعرف ليا شي حل ولا يقد يعاونني يعاونني، عار الله عليكم لما عاونوني. انا ما نويتش هادشي هذا، انا نسيت كاع، ما فكرتش، انا ما فكرتش. والسيدة قد امي انايا كانت كتبان لي ظريفة، دابا راه تبان لي اكثر من خالتي، غتبان لي شيبانيه، انا غادي نولي نعيش معاها كاع حياتي، وراجلها لو كان يكسب الخبر. وربي ربي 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 ولا تغوتغت فيها. سبابي امي اللي سلطتها عليا، سبابي امي. دابا ولات هنا كتهددني وكتقول لي نقولها لامك ونقولها امي الا كسبات الخبر تتشلل، امي حتى تمشي فيها كوما. خوتي الله يرحم لكم الوالدين لما عطاوني حل. اش غادي نقول لكم انايا؟ غادي نقول لكم لا حول ولا قوة الا بالله. نقول لكم اتقوا مواضع الشبهات، كل واحد يبقى في تقاره، هو نصحوه باش يشوف شنو يدير، وعاونوه الى عندكم شي حل. وانا نقول لكم شكرا لكم على المتابعة، الله يخلف عليكم على الكومنتات الزوينين، والله يرحم الوالدين. هاد القصة حكيتها لكم من الواقع ديالنا، وراها طرا بزاف ديال الناس وكيتصيدوا وكيتشمتوا في رمشات وعين. فدايما حضيو راسكم، دايما كنقول لكم ماشي باش نتوسوسوا، ماشي باش نخافوا، ماشي باش نسدوا على راسنا، باش نعرفوا نحضيو راسنا وباش ننتبهوا لجنابنا. في امان الله وحفظه.